امرأة ما تزوجها، امرأة ما تزوجها لو ابتلت على عمرها، هذا ما يصير وهذا ما يصير، وكون لا تحجن ويا رجال، وكون ما يسمع صوتك، وكون ما يشوفك. مرة أحد الشباب اتصل علي، السلام عليكم سيد تفضل، قال لي أنا والدتي كلش مريضة، ما يخالف نوديها للطبيب؟ قلت له تنتظرون والدتك تموت يعني غير تودوه؟ قال لا، مو أمي حادة، أبويا ميت وأمي حادة، ما يصير تطلع من البيت. والله خرافات، هاي خرافات. امرأة إذا ما تزوجها 4 أشهر و10 أيام ما يجوز أن تتزوج وتتزين، بس ها هي بس هذا ما يجوز. 4 أشهر و10 أيام يعني بأقصى وقت 130 يوم، 130 يوم ما تتزوج وما تتزين، يعني ما تلبس ألوان، ما تخلي مثلا مكياج، تسوي كذا بشعرها، هذا بس. أما تخرج للزيارة، تروح للطبيب، يجي أحد يسلم عليها تجاوب، يجي أحد يعزيها ترد عليه التعزية، كله جائز هذا يا أحبائي، ما بي إشكال، ما بي إشكال. جيبوا لك هاي المرأة إذا ما تزوجها وما يصير يشوف القمر والإبريق كون ما تشوفه وكذا وكذا، خرافات. يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر لأسبالهم، هم لا، جاي يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. فلذلك إمام الصادق ايش قال لنا؟ أول خطوة وأول خصلة نحتاجها، يقول عالم بما يأمر عالم بما ينهى. خل أحصل علم صدق يابا، ترى هاي ما يجوز، ايش مدريك منين لك؟ ايش مدريك منين لك؟ منو قال لك؟ كن أنا عندي علم بيها، سمعتها من أحد الأساتذة في الحوزة، من رجال الدين سمعتها، عندي ثقافة وقاريها في كتب المراجع، الكتب الفتوائية بالاستفتاءات قاريها، وعندي معلومة وأنقلها.